السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع سباق ناحية كلميم من تنظيم عصبة أبطال الشاوية، ومع الإعلان الرابع، الحمامة الرابعة اللي كانت عند البطل عبد الرحيم الصخري اللي كان علم في سيدي إفني وكاين في هذا المطلق، اللهم بارك لي حاضر. وها هي البياسة كما كتشوفوا الإخوان، النهار ديال الطواب هذا النهار هذا. الرقم ديال ال série ديالي هو 19 571 2021. 2021. الورقة ديال longement ديالها. هي 19 571. راه هي 19 571 تاولونجات مع السبعة مع الخمسة وثلث. ها ال constateur الإخوان كما كتشوفوا المطلق داز ما ساهلش، داز قاصح. ها هي 19 571 مع السبعة وخمسة وخمسين دقيقة، اللهم بارك. إذا بو عبد الرحيم لك كلمة على هذا المطلق هذا. أخو عبد الرحيم اش تقول فيه؟ هذا كنشكركم اولا. بارك الله فيك، هذا واجب. كنشكروا الجمعيه، وهذا فرح جميل، وهذا ما كان. سهلة بو عبد الرحيم. كما كتعرفوا الاخوان الطلقة ما داز ساهله وداز في جو قاصح. كما كتعرف المواليع ديال الصاد راه كيعجبهم هذا الجو هذا، وتمت المعاينة بنجاح. ومعنا الاخ يونس الروحي اللي غيعطينا كلمة هو. واولا كنبغيو نهنئوا الاخ عبد الرحيم الصخري على هذا الفوز ديالو. والسي عبد الرحيم الصخري راه هو غني عن التعريف، وماشي اول مرة غي déclarer في هاد المحطة ديال مدينة كلميم، راه ديما كي déclarer لا في المسافة ولا في ال vitesse ولا في اللهم الظروف بارك، ديال ديما المحطة. كيحضر معاهم. وراه هاد الفوز هذا راه ما جابوش غير ليه هو، راه جابو حتى المدينه، وراه ما ساهلاش باش بنادم يدخل هاد المسافة هادي. وسكيلاتشي واحمد الصخري. سكيلاتشي واحمد الصخري. الصخري كيوجه ليه عبد الرحيم تحية. وتقول لنا شي ورقة تعريفية واخا شوية على هاد السلالة باش نازله، باش نتشاركوا الاخوان المعلومات باش يكون شي يكون اذا كان ممكن. هذه بنت واحد البلجيكيه عندي 2012. البلجيكيه راه شفناها البلجيكيه، اللهم بارك. وباها فيه 94 و 96. 76. 76 و 94. 76 هاي سلالة قديمة، اللهم بارك. والكلمة الاخ الصخري تا هو مولوع معنا. كنشكروا من ناحية ولاد سعيد. على الزيارة. بارك الله فيك. يونس والمكتب المسير، وكنهنئوا الاخ عبد الرحيم الصخري بهذا هنيئا لك اخويا عبد الرحيم، هنيئا الله لك. يوفق الجميع. امين يا رب العالمين. ومع البياسه. البياسه. ميمو تبارك الله راه في المستوى. اللهم بارك. كما كتشوفوا اخويا عبد الرحيم جا الحمام صحيح شوية ياك؟ لا جات صحيحه تبارك الله. صحيح، راه عيننا البياسات تبارك جاو الله تاع حمامه الصحاح. تبارك الله راه اللي مقات شغلهم préparé. اللهم بارك وهنيئا لكم الاخوان.